اول مسكتها. لا جود مسكتها. شهد الجود. مرحبا عم جود. مرحبا. شو عم تسووا؟ عم نلعب. طيب مين بده نسوي تحدي جديد وحلو كتير؟ احذروا شو هو التحدي. شو هو؟ التحدي بدنا نغمض عينينا وبدنا نشم الاشي ولازم نعرفه، بدنا نعض الاشي لازم نعرفه، بدنا نعمل تحدي حواس الخمسة. خمسة. وهلا بدي اغمض عينين هموس واجيب اشي لازم همس تذوقه وتحزر شو هو. يلا عضي. كوكو. شو حكيتي؟ شو هاي؟ كوكيكا. شو؟ صح. يلا هلا دور جوجو. يلا افتح تمك. برتقالي. صح. يلا دور هموس. دور أنا. أمي جود. دوري أنا. يلا دور همس. شو يلا؟ يلا استني لسه بدها تغمض لها عينيها. يلا عضي. يلا. خيارة، برافو. يلا دور جود. يلا افتح تمك. ليمون. دوري أنا. دوري أنا. هلا بدنا نحس الإشي وبدون ما نشوف شو هو. يلا حسي. بابت. شطورة بابت، برافو. يلا. باربي. دوري أنا. برافو. يلا يلا. شو هذا؟ خطأ عرفتها. خسرتي هموس. يلا. طاقية. طاقية. برافو. طيب أنا. هلا بدنا نشم الأشياء ونحذر شو هي ونغمض عينينا. يلا. يلا شمي شمي. غمضي عينيكي. okay لازم تحكي. شمي. يلا قولي. شوكولاتة. صح. شطورة. يلا شمي. بصل. لا مو بصل. شمي كمان مرة. بصل. غلط. خلاص ما حزرتي؟ ما حزرتي؟ هذه تومة. أنا. خسرتي خسرتي. شكرا. شمي. شو هاي؟ بصل. لا مو بصل. شمي أكثر. بروكلي. بروكلي لا. سي. إيه؟ إيش؟ Potato؟ غلط. شو؟ شمي. مين؟ شمي هيك. مين؟ مين؟ مو عارفة. مو عارفة. خلاص؟ هاي بندورة. باكورة. هذا ماما. فلفل حار، شطة. شطورة. حزرة. هلا بدنا نشوف الأشياء، أو هلا بدنا نشوف بعينينا، ولازم بسرعة ناخذ الإشي إذا أنا حكيته. وين البيبي؟ يلا وين ال سندريلا؟ يلا وين الكيكة؟ برافو. يلا حطيها جنبي. وين الكاسة؟ طيب وين الطنجرة؟ خذوا ال فراشة. خذوا ال حطيها هناك هناك. خذوا، يلا خذوا الوردة. وردة. لا لا خليها هيك، ما عندي خلص. يلا هيك. خذوا الباربي. خلص هذه أول مسألة. لا جود. هلا ضل آخر إشي ال unicorn، وبدنا نشوف مين اللي بياخده. يلا عدي للثلاثة ونشوف مين رح ياخده أول. يلا واحد، اثنين، ثلاثة. وهلا بدنا نعد أغراض جود. يلا ماما جاجون جاجون. يلا بدنا نعدهم. يلا واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، أربعة. شهد. يلا عدي أغراضها. هلا بدنا نعد أغراض هموس، بس أنا حسيتهم كتار. يلا هلا في عندنا كتير أشياء. يلا واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة. هلا دور نسمع الأصوات. هلا بدي أطلع أصوات ولازم جود تحزر. اللي بتصفق. بيانو. طيب فهمت. موسيقى.